حلمت باش اسمها يتكتب مع الكبار، وهذاك اللي صار. شدت صحيح، خدمت، تعبت، ضحات وبدلت واقعها. معاها جمهورها، بلادها تشجع فيها حتى لين وصلت للمراتب اللي تليق بها. تونس مع أنس. اتصالات تونس.